اهلا بكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده معانا حائط زي ما حضراتكم شايفين، يعني ده الحائط عندي في الشقه، فكان معمول مكتبه جبسن بورد. فبصراحه يعني انا كنت بعمل مرمات كتير فيه، الاطفال عندي يعني بتخبطوا كتير وبقعد ارم، فقلت يعني اعمله بديل خشب وبديل رخام. وبدات افك المكتبه الجبس، طبعا فصلت الكهرباء الاول وبدات افك زي ما حضراتكم شايفين، وشلت المسامير، وبعد كده جبت معجونه وحطيت عليها شويه اسمنت علشان تبقى شديده، وبدات اقفل كل الفتحات اللي معموله. على فكره انت ممكن تركب على كده، بس هو الافضل طبعا اللي انت تقفل الحاجات ديت وتبدأ تعمل معجون. وبعد كده جبت طبعا زاويتين عشان ما اخليش شكل الزوايا بنفس الطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده، زاوية ستيل. وبدأت الزاوية ما كانش طولها 3 متر، يعني انت لو جبت 3 متر هتكون افضل. زي ما حضراتكم شايفين كده بدأت اقطع واركب الزاوية بسيليكون عظم تركي، زاوية 2.5 في 2.5، لون ذهبي عشان انا عندي الالوان هتمشي مع الذهبي. وبدأت امعجن عشان تبقى الزاوية دف بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده، متبقاش بارزة او ممكن طفل او حاجة يتعور. وبعد كده بدأت اصنفر وادهن الحائط بلاستيك مط. طبعا بديل خشب وبديل رخام، الافضل يركب على حاجة مط، ولو نص لمع يركب، بس انا بقول لك انت لو بتجدد الافضل يبقى مط. بعد ما دهنت الحائط، طبعا الكتفين اللي جنبه عشان ركبت زاوية لازم ادهنهم، فبدأت اعمل لون مناسب يمشي مع بديل الخشب وبديل الرخام اللي انا هعمله. طبعا يعني انا اتصلت بمحلات احمد فرج وعصام فرج، وطلبت منهم الحاجة، هم بعتوها لي، بتبعت لهم فودافون كاش، بيبعتها لك لحد البيت. الكارت اللي قدام حضرتك دوت، لو انت ما تعرفش مكان يعني تشتري منه، لو انت تعرف طبعا تشتري من المكان اللي يريحك. بعد كده بدأت أقيس وآخد مقاس اللوح اللي أنا هعمله. زي ما حضراتكم شايفين كده، أنا بحدد مقاس اللوح في نص الحائط بالظبط، بحيث إن أنا أبدأ أحكم اللوح اللي عندي لما أجي أركبه. وبعد كده شلت الحامل بتاع الشاشة وبدأت أخد الطول. باخد الطول يمين وشمال، بحيث إن أنا عندي الوزرة كنت شايلها، وطبعا السيراميك كان قديم فما كانش عندي سيراميك. فبدأت هاخد البديل الرخام وبديل الخشب لحد الأرض، علشان ما كانش فيه طبعا الجزء اللي أنا أقطعه ده فيه ميول في الجبسن بورد شوية، فأنا بمشي مع عيب الحائط، مش بمشي يعني بشوف يمين قد إيه وشمال قد إيه وببدأ آخد. وبعد كده بجيب قطر وببدأ أفصل اللوح بديل الرخام، تفصل كويس، بتمشي على الخط بالظبط. وبعد كده بتمشي مرة واتنين تاني جوه الحز اللي انت عملته، بحيث ان انت تفصل اللوح وتتأكد ان هو فصل، عشان لما تيجي تكسر الجزء ده او تشيل الجزء دوت يتشال بكل سهولة. زي ما حضراتكم شايفين كده بتبدأ تفصل الجزء اللي انت مش محتاجه بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. وبعد كده ببدأ يعني أعمل بروفة كده على اللوح، لو في حاجة بتظبطها، لو مظبوط تمام مفيش مشكلة. وبتشيل علبة الكهرباء وتدخل البرايز بتاعتها جوه الحيطة، وتحط اللزق أو التيب. وبعد كده بتبدأ بالسيليكون تعمل مربع بالسيليكون، بحيث ان انت تطبع في ظهر اللوح بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. فانا لما بثبت اللوح مكانه ببدأ اطبع علبة الكهرباء في الظهر من غير ما اخد مقاسات ولا حاجة، وانا كده كده محدد يمين وشمال مكان الخطوط بتاع بديل الرخام، وطبع المكان العلبة بالظبط. فانت بتاخد الداخلي بتاع السيليكون اللي بيظهر عشان ما تفتحش فتحة أكبر من المطلوبة. وبعد كده لما تثبت اللوح لو عايز بالصاروخ تبدأ توسع مكان العلبة، بيبقى الموضوع سهل جدا. وبعد كده عشان ما توسعش بالصاروخ زيادة، بتبدأ بصفيحة المنشار تشيل الطروف اللي الصاروخ ما جابهاش.
بتبدأ بعد كده تراجع تاني زي ما حضراتكم شايفين كده مكان العلبة، وبتتأكد إن الدنيا كويسة ومظبوطة. بعد كده بتجيب سيليكون عظم وبتبدأ توزعه بأي طريقة، بس أهم حاجة يبقى متوزع على اللوح زي ما حضرتك شايف كده. اللوح ده بياخد 2 سيليكون عظم. ال2 سيليكون عظم الواحدة ب100 جنيه، الاتنين ب200 جنيه. هحسب لك اللوح ده اتكلف يعني اللوح ده بيتكلف 800 جنيه تمنه، و200 جنيه سيليكون عظم، يعني اللوح بيقف عليك بالسيليكون بتاعه ب1000 جنيه. وهحسب لك بقية الحائط بالظبط وكل التكلفة اللي الحائط اتكلفها. بتبدأ تثبت وتدوس كويس جدا على بديل الرخام في كل الجوانب، توزع السيليكون تحته بطريقة كويسة. وبعد كده بجيب شرايح الستيل 5 سنتي، ببدأ أوزع عليها السيليكون عظم زجزاج بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وبعد كده ببدأ أثبتها جنب اللوح مباشرة، وبدوس عليها كويس جدا عشان أوزع السيليكون تحت كل شريحة وأضمن إن هي تمسك كويس. طبعا اللوح كنت مثبته باللزق عشان لو حتة عالية واطي في الحائط أضمن اللي هي ما تفكش لحد ما السيليكون ينشف. بعد كده بثبت الستيل بالتيب زي ما حضرتك شايف كده. طبعا الحائط عندي كان الارتفاع بتاعه أكتر من 2.44، والستيل كان 2.44. فببدأ أعمل وصلة، بس هو دلوقتي حاليا في ستيل 3 متر. فأنت لو الحائط كبير زي عندي كده هتجيب الستيل ال3 متر، لكن أنا وقتها ما كانش فيه لما كنت بجيب. وبتبدأ تعمل الوصلة، والوصلة بتعملها من الجزء اللي تحت مش فوق عشان ما تبانش. بعد كده ببدأ اخد مقاس لوح بديل الخشب. طبعا بديل الخشب دوت 17 سنتي المستورد، اللوح بديل الرخام المصري. طبعا لما بتيجي تفصله بتفصله بالصاروخ زي ما حضرتك شايف كده. لو انت مش معاك صاروخ بتفصله بصفيحة منشار. اللوح دوت المستورد ب320 جنيه، والحائط ده هياخد 6 لوح. وبتبدأ توزع السيليكون عليه بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، سيليكون عظم تركي، ومهم جدا اللي هو يكون تركي. ده من أنظف الأنواع اللي موجودة في السوق. مش مشكلة شكله العلبة ايه، أهم حاجة يكون تركي. ببدأ أثبت شرايح بديل الخشب. بديل الخشب دوت بيبقى رقمه 26. يعني لو انت رحت محلات الحاج عصام فرج بتقول لهم عايز رقم 26، هيديك نفس الدرجة دي لو انت حاببها يعني. بتبدأ تثبت بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا لو انت معاك الألوان وشكل اللوح والدرجات بتبعت لهم فودافون كاش ويجيلك لحد البيت، الموضوع يبقى سهل. لكن لو انت محتار أو متردد لازم تروح تشوف الحاجة قدام عينيك. ببدأ أثبت كل الشرايح بديل الخشب. طبعا خدت 3 يمين و3 شمال. عقبال ما افنش الحائط هقولك تكلفة الحائط ده قد ايه. الحائط لوح بديل الرخام 800 جنيه، 6 بديل الخشب الواحد ب320، الستة ب1920. 3 ستيل 5 سنتي يمين وشمال والوصلات بتاعتهم 150، الواحد 50 جنيه. 5 سيليكون عظم ب500 جنيه، الواحد ب100 جنيه. وطبعا الحائط ده تكلفة الخامات بتاعته 3,370، يعني 3,300 كل الخامات بتاعة الحائط ده. لو انت طبعا عندك حائط اكبر بيتكلف اكتر. لو انت هتجيب لوحين، يعني كل حائط بيبقى حسب الخامات اللي بياخدها. بس ممكن دوت عشان بديل الخشب 3 و3 تكلفه. لو انت عندك حائط اقل من كده هيبقى اقل طبعا. في بديل الخشب زي ما حضراتكم شايفين كده بكون فنشت الحائط اللي عندي. طبعا الالوان دي انا شايف اللي هي مناسبة جدا لو انت عامل فانيليا لاتيه، او انت الوانك على كافيه وبيجيهات. زي ما حضراتكم شايفين كده الحائط اتفنش بطريقة كويسة، وتحت كمل لحد الوزر.
أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، لأن اللايك ده بيفرق معانا جدا. ولو أنا نسيت حاجة حطها لي في كومنت. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.